أكثر الأشياء اللي بتميز الفيديو تبعك هي إضافة لمسات فنية مثل الانتقالات وعناصر تفاعلية ومؤثرات صوتية. بهذا الفيديو رح أعطيكم بلجن كل شيء بتحتاج بالمونتاج رح تلاقيه موجود داخله، من انتقالات احترافية لمؤثرات صوتية لعناصر تفاعلية لقوالب سوشيال ميديا لقوالب موشن جرافيك والكثير من الإضافات، وكل هذا مجاني. إذا عرفت تستخدمه صح رح تلاقي فرق جدا بفيديوهاتك قبل وبعد. وهلأ بنبلش على بركة الله. أصدقائي، قبل ما بلش الفيديو، أي شيء مالكم فاهمينه برنامج البريمير أو أي شيء حابين أعمل عليه شروحات أو أعمل تطبيقات عملية أو أشرح انتقالات أو أشرح أي شيء، بإمكانكم تكتبوا لي بالتعليقات وإن شاء الله رح أحاول أسوي فيديو عنه. أهلا وسهلا بكم أصدقائي، معكم نور الجيلاني. طبعا البلجن اللي حكيت لكم عنها مقدمة من شركة اسمها مستر هورس. رابط الموقع لهذا الشركة بتلاقوه بصندوق الوصف، لأنه رح نحمل انتقالات أو البلجن من خلالها. نكتب mrhorse.com تفتح لنا هي الواجهة. لتحميل هذا البلجن بنلاقي في هون زر اسمه Learn More and Download، بنكبس على كبسة واحدة وودينا على صفحة التحميل. هون هذا الزر هو فيديو إعلاني عن هي البلجن. لتحمل البلجن في عندك هذا الخيار داونلود فور ويندوز، وعلى الماك داونلود فور ماك، وإذا عندك ويندوز بنكبس هذا عشان ينقلنا على صفحة التحميل. فأنا دغري بقول داونلود، بيتحمل معي بملف الداونلود على جهاز الكمبيوتر. فبروح محل ما نزل معي بلاقي موجود عنده هون. تنصيبه جدا سهل، بس أنا بكبس عليه كبستين وبتحمل معي، بقول له انستول فينيش بهذا الشكل. طبعا انا منزله من قبل من عندي، فهون عامل لي ابديت، فانت ما رح يكون عندك ابديت، رح يكون في عندك اسمه انستول. تمام، فبتكبس انستول وانستول ليتحمل عندك، وهيك اصدقائي بيكون خلص معنا التحميل تبعه. فبس نحن بنسكر البرنامج ونروح نفتح برنامج البريمير حتى نتعلم مع بعض كيف فينا نستخدم هالبلجن. طبعا اصدقائي قبل ما تنصبون او يمكن بعد ما تنصبون يمكن يطلب منك انه انت تكتب ايميلك حتى تسجل دخول. تمام يا اصدقائي، فانت لتساوي ايميل دغري بتروح هون على لوج ان، تعمل له كرييت فري اكونت، تحط ايميلك وكلمه السر واعاده كلمه السر، وبتحط هون موافق على سياسه الخصوصيه وشروط الاستخدام، وبتعمل له كرييت اكونت، وساعتها بيشتغلوا عندك دايركت. اصدقائنا نستخدم هاي البلجن، نروح على ويندو، نروح على شيء اسمه اكستنشنز بريمير كومبوزر. هي البلجن المقدمه من شركه مستر هورس، فبنكبس عليها بتفتح لنا از بانل. تمام يا اصدقاء، موجوده عندنا هون. فنحن بنفتح هذا المجلد، بنلاقي عندنا هون تكست بوكس، تكست بريسيت، ترانزيشنز، سوشيال ميديا، شيب اليمنت، ساوند. كل هدول يا اصدقاء مقدمين من هذا البلجن. خلونا نتصفح مع بعض ونشوف كيف بيشتغلوا. فعندنا اول شيء هون تكست بوكس، مثل ما شايفين يا اصدقاء، هو عباره عن قالب نحن بس بناخذه وبنسقطه عنا وبيشتغل مباشره بهذا الشكل. انا سحبته سحب دروب اند دراج، وتحط السلايدر عليه هون، وفيك تعدل اي شيء بدك اياه من هون. شايفين يا اصدقاء بهذا الشكل. طبعا مو بس هذا الانتقال، في كتير، مو بس هذا التكست بوكس، في عندنا كتير من هدول الاشياء. نيجي بعدهم للتكست بريسيت مثل ما انا شايفين، بس نحن بناخده وبنسقطه، وفينا نعدل عليه باللون وبالحجم وبالكتابه تبعه. نيجي للترانزيشن اللي هي اهم شيء بالنسبه لنا حاليا. فالترانزيشن هذول لما نفتح هذا المجلد بنلاقيهم كلياتهم محطوطين هون. ففي عندك كل هالانواع، عندك البان اللي هو عباره عن قلب لليسار، او يعني بياخذوا على اليسار او على اليمين او لفوق او لتحت، او بوتون ليفت بوتون رايت بهذا الشكل. خلينا نجرب واحد من بيناتهم. باخده وبسقطه عندي بالتايم لاين، بحطه بهذا الشكل. طبعا شلون بدي اعرف انه يعني الموضع البوزيشن تبعه بالمكان المضبوط؟ بحطه بالنص. شايفين يا اصدقاء؟ بالنص تماما بهذا الشكل. شايفين يا اصدقاء؟ حتى منزلين معها ساوند افكت مع الانتقال. طبعا في كتير من هالانتقالات، في عنا الزوم اوت، في عنا الزوم ان، في عنا الروتيت اللي هن عبارة عن دوران، في عنا الجليتش الانتقال المشهور. شايفين يا اصدقاء؟ فينا ناخذ مثلا الزوم ان نحطه هون، والزوم اوت كمان مثلا ناخذه ونحطه هون بهذا المكان. في عنا تأثير الجليتش بهذا الشكل، باخذه وبسقطه، نعمل ريد الفريمز. يعني حلاوة هذا البلجن انه كلياته مجاني، وكليات العناصر المستخدمين في الانتقالات والعناصر كلها عناصر احترافية ومستخدمة جدا بالسوشيال ميديا. فعندك هون كمان السوشيال ميديا، عناصر السوشيال ميديا من لايك لمؤشر لسبسكرايب، كلياتهم ايضا موجودين. خلينا نتصفحهم مع بعض ونشوف. فعلى سبيل المثال عندك زر اللايك هون، وايضا فيك تتحكم فيه وبلونه وبحجمه والسكيل تبعه والبوزيشن تبعه. في عندك تبع السبسكرايب بالقناة. شايفين يا أصدقاء؟ حتى مع كبسة الماوس بيكونوا ضايفينها.
وما بالنسبة للشيب إليمنتس فأيضا في عنا هذول العناصر الموجودين، نقسهم لدائرة، لخط، لنجمة، لخط منحنى بهذا الشكل. شايفين يا أصدقاء؟ وبالنسبة للساوند افكتس فأيضا عنا الخيارات كثيرة. شايفين يا أصدقاء؟ إذا بدكم تصفحوهم ونشوفوا المجلدات تبعتهم فموجودين هون بهذا الشكل. بتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. كان معكم نور الجيلاني والسلام.